نرحب بالشاعر الحين الشخير الطرفاوي أحد شعراء منطقة الحدود الشمالية في محافظة العويقيلة. نحن سعيدين في صحيفة سهم الإلكترونية أن نرحب بالشاعر أبو فراج، والمعروف لا يعرف، لكن نحتاج منك نبذة تعريفية، منشأك وولادتك والعمر ومسيرتك طبعا. حياك الله. ولادتي يمكن حوالي 74 كذا، وصحة وجوف ما شاء الله. ولله الحمد عشت بالسعودية وعشت بخير، ومن ظهرت الله الحمد. والسعودية حاكمة ملوك ولله الحمد، ولا صادفت شيء يعني لله الحمد، أفضل لله الحمد. أبو فراج، تفضل. نبدأ يعني بأحد قصائدك التي شاركت اليوم فيها في فعاليات عيد الفطر المبارك التي أقيم في ساحة برج المياه بمدينة عرعر، التي كانت وطنية بداية تتوقع يا موطني. نعم. أو نبي بس نسمع هالقصيدة من طال عمرك. نعم. موطني يا موطن العز يا دار السعود، وكل دار طيبها ممحول رجالها. موطني في هالحرم ما يوصف له وجود كامله، والكامل الله زين حالها. موطني مهبط وحي ما يجي فيها الحسود، وراية التوحيد ترفع بعالي جبالها. نحمد الله كل عام بعد عام تزود، وكم دولة تطلب العون من أموالها. يوم جاء إمام الإسلام لبسها ورود، قال بإذن الله هذه لنا وحنا لها. ثم طوعها بسيفه وحط لها حدود، ما حد يقدر على حدودها ينالها. بحد سيفه لا ضرب تخضع رقاب الأسود، وكم نفس من هواته جنى زوالها. ساعة ينشف بها الريز من بين الغود، وساعة فيها المراضيع تنسى عيالها. لا بطش الفارس طول عمره ما يعود، وكم قوم من طامعه والطمع من مالها. والسعود ملوكها ضد حيال وحقود، والسعود ملوكها اللي يتعدى افعالها. تابعين سيرة العود من دور الجدود، جنة الفردوس يسكن في ظلالها. يالله اني طالبك يا رحوم ويا ودود، رب عز ملوكنا رب تصلح حالها. والملك سلمان عز الوطن سور الحدود، عز للاسلام سلمان مربى جالها. شعبها واحد ولا حد على ثاني يزود، ولا الوطن والشعب من هو يسوي مثالها. لا الوطن والشعب من هو يسوي مثالها. يا ولي العهد ضرغام عريب الجدود، الحمول السايدة فوق ما تنشالها. يا ولي العهد ضرغام عريب الجدود، والحمول السايدة فوق ما تنشالها، فوق ما تنشالها. صاحب الروية محمد على غيره يزود، صاحب الروية محمد على غيره يزود. الشجاعة والسياسة الشرف فنجالها. أنتم الليلة فزعتوا تبلون الكبود، وأنتم الليلة فزعتوا تبلون الكبود. عز للجيران ترتاح في ظلالها. صراحة ما شاء الله قصيدة جزلة من شاعر جزل، ونشكر صراحة حكامنا وأولاة أمورنا على هذه النعمة والأمن والأمان. الحمد لله الحمد لله الحمد لله. ما شاء الله. يعني هذه القصيدة اليوم في هذا المهرجان حصلت على إعجاب من الحضور والمحتفلين في هذا العيد، وكان يعني سعداء بسماعهم هذه القصيدة. أبو فراج، تفضل. كل شاعر توجد عنده يعني قصائد قريبة إلى قلبه. ما هي أقرب قصيدة إلى قلبك؟ إذا كنت طفشان ترددها، إذا كنت سعيد ترددها، إذا كنت طالع ترددها، يعني هي أقرب لك إلى قلبك. في قصايد لي وعني، في قصايد عني أنا أعتبرها نبيها لك طال عمرك. لي أنا؟ أي نعم. والله في قصايد غزل. أطلب الغزل. حضرت المحفل، بالمحفل هذا صار الناقش بيني وبين شاعر، إلا تجيد إلا ما تجيد. أنا طلعت من الحفل يمكن نص ساعة أو أقل، وإن قصيدة حاضرة. تمثلت على تغزل إنسان يعني تسني لي خويه باشي هذا، وهي كلها طارقة غزل بس ما في. قد جت أهنه للحفل يا البنات المترفات، تنها لون البدر بينهن للعبد، والخفي أعظم ولكن تغطيها العبات. والشفاية شلون بين الثنايا لضحكت، الشفاية والجوري وكادي مسقيات. يا ابو عقرة ليتها ساعة معي جلست، ليه يا المرعب تسوي بخلك هالسوات.
يا سخيف الروح والله أصواتك ما جرت، الشعر خمري وفيها وصوف من المهات، الله أكبر قلت هذه من العرش نزلت، يا زهر نوار يستيه نوى المرزمات، ريهجان الماء غدا عشبها لين أزهرت، لا تلومون المولع بحب الغاويات، كم عين من هواهن يا أبو عقلة سهرت. أبو عقلة صديق لي. صح لسانك صح أبو فراج. لكن نقدر نعرف هالشاعر هذا طال عمرك عبر هذا ونمسي عليه بالخير. اللي خلاك تبدأ على القصيدة. اللي خلاني أبدأ على القصيدة ما يحتاج يعني إني أوضح اسمه، لأنه يمكن ما قصد أو في حاجات ثانية. يعني صعب عليه الرد نقول. يمكن بنفس اللحظة صعب عليه يمكن. احتمال أنا ما أخذت ربع ساعة اللي خاصة. يعطيك العافية أبو فراج على هالقصيدة الطيبة إن شاء الله. أبو فراج، أنا على كلامك قبل شوي قبل لا نبدأ هذا اللقاء تقول أنا بديت في الشعر مع الشاعر طريف الهويدي، وكانت يعني بداياتي معه وتعلمت معه القصيد. يعني أول قصيدة كتبتها في الشعر. نعم. هل كانت مع طريف؟ مع طريف، نعم، مع طريف الهويدي الله يرحمه المرحوم، شاعر معروف. نبي القصيدة هذه طالع. أنا كنت صغير وهو طبعا خالي طريف الهويدي، أرسل لي قصيدة عاد أنا حافظ منها مدري كم بيت، يقول يا راس من فوق درج المحاحيل يصيح سر المروحة من فحيحة، منجب مني نحر يمح الحيل يم الصبي اللي جذبني مديحة، قلبي غدا بلابسات الخلاخيل والرجل يمك كل يوم نمشيحة. هذا والله اللي يجيد من قصيدة طريف وأطول من ذلك. الرد قلت يا راس باللي ما بعد فر الهويل ومكينته عنت ندي شحيحة، لا دق بلفة مثل وبل الحماليل ويشري سيل محول مع مسيحة، نصه لابو عقرة شجاع الرجاجيل عجل جراهم والسوالف مليحة، يذبح من الجزلة خيار من الحيل من خاطر يضحك ونفس سميحة، ثم اسأله وين اللي يشكي على محبوبته، ثم اسأله وين اللي سهج عين هالميل حيث رجله يم خله مشيحه ما ادري معلي انت ولا المراحيل ولا معلي، بل مدم مستريحه لا يوهجك بل حبزاها الخلاخيل وصح السراء ولا يغرك لميحه. صح وسلامتكم. لكن على يعني خبرتي البسيطه طال عمرك او معرفتي في الشعر، يعني هذه تعتبر قصيده، يعني الرجال يعني ممارس في الشعر 30 سنه ما هي اول قصيده. هذه اول قصيده. يعني هل كتبت يعني قبلها بيتين ثلاثه؟ كتبت يعني قصيده واحده واعتبرها والله ما ادري هي يعني اعلمك بها. اي نعم اطلع. هذا كان فيه له قصه، كنا بالبر وطبعا اسهر مع خالي طريف وكنا بالبر عندهم احنا يوم قصراء ومرض واخوه اللي مرض الله يعافيه ويستر عليه ويعافيك، مرض وكانوا وبطوا الديره بعرعر مرقد بالمستشفى، وعندنا الحين حصنيه اول حصنيه نشريها اول سياره ذاك الحين. فأنا قصت قصيدة ما والله أنا أعتبرها ما هي عادة بها بيوت، لكن أعتبرها ما هي القوية. يقول لك سلمان وركب فوق من يقطع الدار، ألف تصل لي أنا همته يزودي، شيك لها الماء واضبط الزيت بعيار وصرفية الديزل تراها تزود وقدام كمبيرات تشر بالاخطار قدام وجهك مثل نوع شهودي هفوا وقفوا وما ادري ليه وش صار وعزي الحالي طولوا بردودي وقلتاه من قلب انت ظل هبها النار وبقصى ضميري طعنني الهودي والله هذا اللي انا حفظ منها. صح لسانك. لكن هذه اول وحده. المكان اللي بديته في كتابة القصيدة هذه أول وحدة. وين المكان هذا اللي هذا هو يعني ونبعت فيه هذا الشعر ما شاء الله العملاق؟ بعقرة هويدي. بعقرة هويدي. بعقرة هويدي حنا كنا بعقرة هويدي بالفاك كنا بالعقرة. نرجع إلى سؤال آخر أخوي أبو فراج، هل تحاورت مع أحد الشعراء من زملائك الشعراء؟ تردينا رديات. من الشاعر الله يرحمه ترديت انا وسميان رديات، سميان سليمه رديات سليمه. الله يرحمه. الله يرحمه. ممكن تعطينا يعني بعض منها اعطيك قصايد منها السليمه لله الحمد. سليمه لله يعني مضمونها بيني وبينه السليم. كانت انا قصه قصيده ما انا موجهها لاحد وتعرضها الشاعر وهو شاعر معروف وشاعر متمكن
شاعر متمكن يمكن قبل أعرف الشعر وهو يقصد. أنا قصدت قصيدة وجهتها الأم لي، وقصدت على تمثيل إرساب جيش هجن، ترات بلي من إرساب الحاوي، ومرملات ولرزمنه الحيران، ومربعات من للمزاوي ومن الشبه وصلا لحقي شلوان، ومقيضهن مجالهن بالمناوي، على العقيله قيضا والخفيبان، يرعن قفر موطتها الشواوي، هجن هجهيج النسايل وضيحان، وركابهن وليد ما يراوي، حط ليشد فوقهن هي والارسان، حط ليشد فوقهن وهي والارسان، وغير الاولاده بالدلاله قطاوي، ولو تن يطردهن مع الدو سرحان شرون عامل، لن تحمح مداوي وزوار ربد، طالع عن شوق زيلان ينصن بن وذي حمام هقاوي يم ابو ماجد، شوق مردوع على وجان. رد الشاعر هذا قال ارسل جمس مع فجوج الخراوي، يا صل ابو فراج من سميان، عليه قرم والدليله قطاوي، يعبار ريد معجرهيد قيعان، لا تاخذ الدنيا بخرص وهقاوي، الحين شوق اللي تقى الغصن ريحان، حنا بحكم مزبنين الجلاوي، شبه العلم يرمح على راس مبان، دور يعيش بهالردي والعماوي، ودع الغنم ترتع مع الذيب سرحان. على هالموال هذا قصيته واطول من هذلك. يعطيكم العافيه. فانا رديت. عطى ردك. سميت بسم الله، عاد توني رديت عاد المرد الجامد ما هو. سميت بسم الله على الخلق قاوي، اللي سمك سماه من دون عمدان، ارحم رحوم وفوق خلق السخاوي، ومن عقب ذتري قمت افكر بالالحان، وقلبي على بدع المثاير شقاوي، وعندي الهن بالصدر يا القلب ميزان، يا راس باللي ما مشى بالكراوي، جمس جديد وردتها الامريكان، لشد عزمه والطريق متساوي، مثل خريش اللي على العمر زملان، ولا قطات والخمشها نداوي، عليه شغموم حريص وشفقان، نصال ابو عواد بالك تراوي، شوق الهنوف اللي تقى الغصن ريحان، بنت القروم من بحرين القهاوي، مهوجة ثمانها حب رمان، ما قلت انا بلزيل كون وبلاوي، ولا طريت انا بلزيل غزو وفرسان، وتنشد عن اللي ربع عن بالمزاوي، عندك خبر تدري وبالعلم فهمان، عاداتنا نزل ارتاب المهاوي، وتضربها الامثال يا القرم الان، المالح شربنها والنداوي، أباح شربنها والنداوي، وردا على عد من الوسم مليان، جول لها لنا ما نريد الحداوي، جول لها لنا ما نريد الحداوي. الحاصل قلت كل قصد بالجيش عقب العطاوي، عتيز وكليبن ومثل قطيفان بتمثيلهم، ابن زويد قصاوي وابو عوض مثل، ومثل سليمان ابو عوض الله يرحمه، ابو عوض معروف، وسليمان الهويدي مثل برساب. هل رد عليك سميان بعد هذا القصيدة ابو فراج؟ رد، لكن استعذر عن الرد. يعطيك العافية ورحمة الله على الشاعر سميان. امين. ابو فراج، الساحة الشعرية واسعة ويوجد فيها عدد شعار كبير. نعم. في هذا الوقت الحاضر من ترى الشاعر المناسب في هذه يعني نسميه يعني كبير الشعار بوجهة نظرك؟ وجهة نظري الشاعر الكبير في وقتنا الحالي. وقتنا الحالي هذا والله ما اقول مش الشعراء كلهم وكلهم خير وبركة، لكن اللي انت تشوفه يعني مناسب لهذه من وجهة نظرك ابو فراج؟ من وجهة نظري والله يعني على ما تقول مثل خلف العتيبي، هذا فحل من الشعراء. يعني تشوفه هو فحل من الشعراء، هو كبير الشعراء. نعم. وفي الزمن الماضي اثناء نهضتك في هذا الشعر في شعراء سليمان الهويدي شاعر متمكن بقوة متمكن قوة. هي قصيدة يقول كريم يا برج الحقوق سحابة، عز وجلاله والقدوم رواحي، لا ناض براقة ولا شفت ما به لا شكاير من يدور الصلاحي، ضب الحجر واطراف ربد غدابة، ومن قوسيله حول طعو صلاحي. هذا اللي أعرف من القصيدة هذه. رحمة الله على الشاعر سليمان الهويدي. نعم. ويعطيك العافية أبو فراج. نرجع إلى بداياتك في الشعر. ذكرت طريف الهويدي. نعم. عطنا من قصائده الجزلة التي أنت تشوفها مناسبة في من شعرها. والله قصائد طريف الله يرحمه واجد،
واجد، واللي احفظ منها هكا الحين انا يوم اني معي طريف وانا قلبي خضر وعلى غزل يقصد غزل. هذه وحده يقول يا راتب اللي ينعب الى الجراحيد يشدي سيلم جارح جرودي مي تحدر من خشوم الرواعيد دربه مضيج ودها المي حادي ومتكز مقرقعتها الكواديد ومتكز يمشي على فكر راعي ناصر عليها اللي زمدونها الحيد ويا حميد غرو يشل على القلب طاريه متى صلى يا حميد متى صلى واعطيك انا كل ما تريد يا حميد ما جاني وانا ما اقدر اجيه وملامني يا حميد ما له مجاويد عساه من ربه تقطع عراوي. هذا اللي يجي من القصيده. صح سامحك رحمه الله شاكر. انت تقول انا قريب للشاعر طريف ويكون خالك الشاعر طريف في بدايه هذا اللقاء. نعم. في قصيده طريف مشهوره اللي يقول بس عرفت هاجم بالله ولي المجاديري. نعم اللي بقصتها وهل هي يعني بسبب وفاة حبيبته وكتب هذه القصيدة ونبي يعني إذا أنت يعني ما دام قريب لهذا الرجل يعني نبي القصة والقصيدة طال عمرك. القصة طال عمرك قصة طريف له حبيبه وفعل له حبيبه وعيا أهلها عيوا عليها وعلى ما قال الملح والبارود هم طريف حاول وفعلا ملسوا لها على واحد مات فيه واكثر الناس اغلب الناس كلام الناس انهم يقولون ماتت قهر ماتت قهر. وبعدين جوها من الناس قالت ساعه يوم انها غرغرت الموت قالت سامحي قالت ما انا مسامحه عاد واليها ما نحتاج النيابه. نعم نبي القصيده. القصيده يقول بعدين بالله ولي المجاديري يا رفيع البيت يمدير الاكوان يطال به يسمح دروب المعاسير الى صبط يعمر بجنه غفراني. بعدين بالله ولي المجادير يا رفيع البيت يمدير الاكوان يطال به يسمح دروب المعاسير الى لواء يصفط بجنه غفراني من ذكر لي بكرة يا مداوير يبختت من يمتي والقمر ثاني بكرة الوضحى زهت مع مغاتيري تصطفز عند المدوه بجرساني حن قلبي حن خلج على ضيري حن قلبي حن خلج على ضيري يزعجن الصوت من عقب حيراني سنوا بسط صدورهن الزماميري وكل ما قالا نجيبه بالالحاني راتب اللي سنها وهافة الطير من عرامي سنضا الناس شقراني. هذا اللي نجيد من القصيدة. يعطيك العافية وصح لسان الشاعر ورحمه الله يا طريف. نرجع إلى مسيرة أبو فراج. نعم. يعطيك العافية أبو فراج على هذه المسيرة. نبي قصايد من قصايدك طال عمرك انتشرت في المجالس في محافظة العويقيلة عرفت بين الشباب وجميع فئات المجتمع في محافظة العويقيلة. هل توجد لك أبيات أو قصيدة اشتهرت أو تداولت عبر أهالي محافظة العويقيلة ومنطقة تفجير الشمالية؟ نعم في اللي قصايد اشتهرت واشتهرت اللي شيلات واشتهر اللي قصايد والشيلات معروفات يمكن ما ادري يحتاج يتعدى وما يحتاج يتعدى. نطلع القصيدة هذه قصيدتها صارت منافسة بيني وبين شعار منافسة بيني وبين شعار على حفل شفت وكل يجيد ما عنده يبي توصل لأعلى من الخوية. ترى ما فيها شيء الناس توصل لأعلى منافسة شريف. اي نعم منافسة شريف ما فيها بس كل جاب قصيدة وكل يبي يطلع على خويه وكل وده انه على خويه يفوز. المهم التجيب قلت القصيدة هذه قلت التجيب الولي عن كل زله وظنه رب لني دخيلك يا منجي دخيله يا معيش انما اللي بالوطة سيبنا لا بغيت المثايل جبتنا المستحيلة التجيب الولي عن كل زله وظن رب لني دخيلك يا منجي دخيله يا معيش انما اللي بالوطة سيبنا لا بغيت المثايل جبتنا المستحيلة هازنا بالصدر من قبل ما يظهر لنا واسمعوا قول شاعر ما تخبط بجيله من كلمة وسط الحشا مستكنة وكل جيل بلا معناه وش هو دليله من كلمة وسط الحشا مستكنة وكل جيل بلا معناه وش هو دليله يوم زمن المحامل للحمولة قلطنا قلت بيتي
بالمعنى يا صحبة حليله درتهم بالفكر لحين ركبتهن ومن زعل من كلامي يشرب الحمض ليله. ألف مبروك عرسك يا سلامة تهنى، ألف مبروك عرسك يا سلامة تهنى بحفلة بن وذي حلقاف مني ليشيله بحفلة العز رايات الفرح يرفع عنا مرحبا يا هلا بالحفل واللي يجي له بحفلة مرحبا يا هلا بالحفل واللي يجي يا ابو صلاح ورد والعلم عنا يا الحصان الاصيل ومن سلايا الاصيله جدك الليل هالخفرات جدك الليل هالخفرات كل تمنى وكم خفره تمنى لانها حليله والدقيس قصدت وامثالها يشهد ان بالوذي حق صدت والكل يشهد بزيله. صح الله يسعدك. صح بدك. جزاك قصيده مبدعه وجزا طال عمرك. عسى فزت فيها فازت لها الحين وهي الحمد لله مشهوره ما شاء الله عليها. ابو فراج الحين يعني نسمع في بعض المجالس عن الشعراء التي يبيعون قصائدهم، وش منظورك في هذه الناحيه؟ والله شوف اما بيع القصيد هذا حكي، والقصيد بيعه والله اني ما بيعه لو اشحذ بالشعر. هل في شعراء يعني تؤيد الشعراء الذي يبيعون قصائدهم؟ لا حكي. ليه جيتك تبي ابيك تقصد لي؟ ليه ابيعك؟ قلت يا اخونا ابي قصيده منك، ليش ابيعها عليك؟ وهو حكي ما بلا شيء. يعني ما انت مؤيد ابو فراج لا هالمسألة؟ لا المسألة هذه لا. وهل ترى يعني في شعار يبيعون قصايدهم ابو فراج؟ ممكن. هل واجهت؟ ممكن ما يحتاج ان يشهر اسمائهم او يعد اسمائهم. يعني في ابو فراج يقول ان في مجتمعنا شعار يبيعون قصايدهم. نعم. يعطيك العافيه اخوي ابو فراج. وهم بعدين ما يغصبون احد، يقولون لك اللي يبي بهالقد نعطيك. يعني ما هو اخر قصيده كتبتها ابو فراج؟ اخر قصيده كتبتها اللي انا عديت قبل شوي اللي كانت في الحفل. نعم. نحتاج منك ابو فراج كلمه توجهها الى من تحب واصدقائك واهلك الذي يوجد منهم شعراء، وتنصحهم يعني في الشعر وان يسلكون يعني الطريق الصحيح. نعم انصح الشباب اللي يقصدون والشعراء جميعا، انصحهم بالقصيده السليم الجزل مع هذا شيء ماشي. قصيده الجزل المحبوبه اللي كل يحبه، وانصحهم بتثقيل القصيده شوي احسن. كل ما زانت القصيده او بيوت نادره او شيء نادر هذا يكون للقصيده. يعطيك العافيه اخوي ابو فراج، تشرفنا فيك في هذا اللقاء المبارك. كان معك اخوك مشعل الهويدي من صحيفه سهم الالكترونيه، ونحن سعيدين طال عمرك. يعطيك العافيه. الله يعطيك العافيه ويستر عليك والله يسلمك ويعافيك. جزاك خير ابو فراج. اي والله ان شاء الله نلتقي في لقاء قريب ان شاء الله.